أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رجعنا لكم مرة تانية وسلسلة جديدة من سلسلة قناة تستفيد. الأستاذ خالد محمد محمود، كل عام وأنتم بخير. بمناسبة قروب عيد الأضحى المبارك إن شاء الله. طبعا أنا معايا موتور قديم، بروح السوق بتاع الخردة، فلقيت موتور قديم كنت عايزه علشان عندي موتور القطعة دي بتاعته بايظة. انا جبت الموتور فقلت اشوف ممكن يشتغل وممكن يكون محروق، فهنفتح الموتور مع بعض ونشوف. فتحت الموتور انا الاول وفي حاجة عملتها له، فلسه يعني مش عارف مكان. هنا انا اشتريته زي ما هو على كده، المكان المكثف مكان المكثف. دول كانوا مقطوعين السلك بتاعهم لاخر، يعني ايه، لغاية هنا، والمكثف مقطوع. فاشتريته انا كخردة من السوق، ففتحته قلت اشوف لو هو يصلح نشوف نشغلوه، اعتبر ايه زي موتور. فطبعا انا لحمت له دول سلكتين بتوع المكثف سلكتين مكثف، لحمت له انا سلكتين ادي السلكتين لسه ما حطيت لهمش ايه المكثف. ادي لحمت السلكتين، وده ايه سلك السرعات. فهنجربوا سلك السرعات ونشوفه يعني ايه. ادي السلكة بتاع السلك السرعات معانا اللندة بتاعت السيريا هنحط اللندة بتاعت السيريا ونشوف السلك اللي هو السريع واللي هو ايه البطيء في الموتور. هنجرب كده ده يبقى هنا معانا السلك السريع اسرع حاجة في هم 3 سرعات. الابيض الاحمر ده هو الكهرباء، هنا دي اسرع حاجة السيريا، اسرع حاجة. بعديها اللي هو ايه، بعديها اللي هو الازرق، يعني الابيض نمرة 1 وده الابيض، الازرق نمرة 2، هو ابطأ حاجة نمرة ايه دي 3. دي السرعات بتاعت الموتور. وانا ايه طبعا حطيت او ركبت سلكتين للمكثف، ركبت سلكتين المكثف. فطبعا انا بعد ما ظبطت سلكتين المكثف هشوف له مكثف على قده، اللي هو 1.5 او 1 او 2، اشوف ايه اللي يشتغل عليه وهظبط الموتور ان شاء الله كده، وهرجع لكم تاني. خليكم معايا. طبعا انا ايه لفيت السلكتين دول بشريط الحام كده وظبطهم مع السلك الكهرباء الخارج من الموتور علشان ايه ما يتقطعوش. كده ظبطناهم كده، وده سلكتين المكثف وحديهم ده سلك الكهرباء والسرعات. طبعا بعد كده انا ايه هقفل الموتور ده كده معاكم كده. هقفل الموتور كده. موتور ليه 4 مسامير، 1 2 3 4. المسامير بتاعته هنا هقفلها كده وهوريها لكم بعد كده. هظبطها كل مسمار بالصامولة بتاعته، وهقفلهم كده عشان طول الفيديو، وهرجع لكم تاني. خليكم معايا. رجعت لكم مرة تانية. طبعا انا ظبطت الموتور، قفلت المسامير، ال 4 مسامير، الواحد 2 3، ادي 4، وده المكثف بتاعه. كان عندنا مكثف 1.5، يعني هنشتغل عليه. هو 1.5 اشتغل عليه يعني 1.5 فظبطته انا وطلعت له السلكتين بتوعه من جوه، وظبطهم مع السلكتين بتوع الكهرباء. طبعا ايه هنا عشان هجربه لكم، عشان ممكن ما تربوش او ما شوفوش العمود بتاع الموتور وهو ايه مع الكاميرا بلف. حطيت لهم ورقة عشان توري ايه السرعات بتاعت الموتور. هنا معانا السلكات سرعات الموتور
ادي السلكات بتوع السرعات اهو. هنجرب كده واوريكم ادي ايه، ادي ايه الورقة عشان توريكم اللف بتاع الموتور كده معايا. ادي ايه، شوف الموتور، ادي سرعة وادي سرعة ها، وادي سرعة كده الموتور ايه اشتغل. طبعا انا قلت لكم كنت جايبه ايه، ادي ادي سرعة ها، وادي سرعة اها. لا دي هنا اهو، واحدة اتنين تلاتة ماشي. دي انا قلت لكم كده الموتور يعتبر اشتغل. قلت لكم ان انا كنت جايب الموتور من سوق قريب علينا من البلد، سوق الخردة. ما بحب اروح انا علشان ايه، بلقى حاجات عندي يعني كده بعوزها في حاجات تاني. طبعا انا ايه جايبه على ان ايه خردة. قلت كان عندي موتور تاني مكسور عنده فيه القاعدة دي اللي هي ايه القاعدة دي. فانا قلت جايب الموتور ده على ان ايه الموتور ده محروق و وجايب على ان ناخد منه ايه الوش ده. فلما لقيته كده انا فتحته قلت اجربه اشوفه ايه ممكن ما يكونش محروق. فانا مشتريه من الراجل، فطبعا هو بيقول لي فيه نحاس وبتاع. المهم ايه اديت له يعني تمنه تمن بسيط يعني حدود 15 جنيه. آه فطبعا انا ايه ركبت له مكثف. السلكتين بتوعه من جوه كانوا مقطوعين على اخر الملف. ركبت له المكثف وظبطته وزيدته اهو كده شغال اهو اهو شغال. وايه هستفاد بيه انا لو عندي مروحه مثلا جاتني او عندي مروحه قديمه في البيت موتورها باظ، احاول بدل ما اجيب لها واحد جديد اركبه لها. وادي معاكم اهو، ادي ايه الموتور شغال معاكم. لو عجبكم الفيديو نرجو الاشتراك في القناة. ولو عجبكم الفيديو دوس اعجاب علشان يصلكم منا كل جديد. وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.